واش عمرك شتي شي مولد كهربائي بحال هذا الوحش هذا؟ هاد الماكينة اللي قدامنا راه مولد ديال الضو من الماركة هومينسا، وكيعطينا 750 kVA، بمعنى قادر يشغل شركة على قدها او مستشفى او مشاريع كبيرة. هاد النوع كيخدم بالمازوت وكيحول الطاقة الميكانيكية الى طاقة كهربائية، يعني حتى الى تقطع الضوء هاد الوحش كيعطيك طاقة بلا مشاكل بلا حتى حاجة. هنا عندنا لوحة تحكم فيها كل شيء، المعلومات اللي خصنا نعرفو، السرعة، الحرارة، ال voltage، وحتى الاستهلاك المازوت. وطبعا عندنا زر ديال التشغيل ايقاف وزر الطوارئ اللي خاص غير في الحالات الضرورية. باش هاد المولد كيخدم بواحد الكفاءة خصو يكون في واحد البلاصة اللي هي مهوية، بحال هاد البلاصة اللي كيخرج منها الريح، يعني كيكون مهوي كما كتشوفوا. خصو يكون في بلاصة ما كيدورش فيها بنادم بزاف، يعني كيكون معزول. هذه كانت نظرة سريعة على هذا المولد اللي هو كيولد لنا 750 kVA، واحد من اقوى المولدات اللي تقدر توفر لك الضوء بلا انقطاع. الا عندك شي سؤال وبغيتي تعرف على هذا الجهاز شي حاجة اخرى كتبها لي في ال commentaire، وخليك متابع حيت جاي الجديد. السلام عليكم.